السلام عليكم. قلت اني باش نعمل فيديو ثانية وسألوني برشا وين الفيديو الثانية. بطيت فيها. علاش بطيت فيها؟ على خاطر كل ما نلم الافكار نتاع اللي باش نقولها في الفيديو الثانية الا والاحداث نلقاها فاتتني برشا، فاتتني برشا كيف ما فاتت اللي تبعوا في اللي واللي كانوا يتصوروا شنو نجم تصير الاحداث و les réactions الكل، فاتت اكثر برشا من معارضة من عباد عاديين، فاتت اكثر من انه اي واحد كان يتصور. اليوم جات ال réponse اليوم جات 4 متاع العشية. حكاونا على إرهابيين مأجورين. إرهابيين مأجورين، شكون الإرهابي المأجور؟ اللي يتذكر حتى اسمه فما عباد في قلوبها هكا ترعش من الخوف، juste يتذكر اسمه حتى في قهاوي في باريس كيقولوا اسمه inconsciemment يلقى روحه العبد، برشا عباد ينقصوا من اصواتهم. شكون اللي ارهابي وماجور en plus خاطر ياخذ في شهرين؟ كلي قتلوهم 12 سنة و60 سنه، المراة اللي قتلوها هذيك ارهابية. شكون الارهابي؟ نسمع مرة عن غير قصد من غير ما نقصد، راجل يحكي لمرته، يحكي لها في وسط الحديث، قال لها سيادة الرئيس، ولات العباد ما عادش عندها ثقة في نساها، باش انه ما ينجمش tellement الخوف غلغل لهم في قلوبهم. هاو شكون الارهابي؟ باش نسال حاجة، شبي دول العالم الكل تسمع فيها انه هاو خرج وزير، خرج موظف سامي، خرج كولونيل نتاع جيش، خرج وتكلم وقال الحقيقة. وينهم الاخرين؟ هذا كل خوف، ما تنجموش تاخذ طيارة وتخرج منها البلاد وتجي وتكلم تقول هاي الحقيقة، هاو صاير في البلاد، هاو العباد كل وقت تسمع اكثر. فماش واحد فيكم عنده ذرة هكا، ذرة نتاع قلب، نتاع حنان ولا نتاع اي حاجة؟ العباد ما ريتوش صغاركم، ما وراكمش صغاركم، ما عندهمش لا فيسبوك، ما عندهمش يوتيوب، ما عندهمش تويتر، ما عندهم حتى شيء باش انه يوريكم، يقول حل عينيك وقول بوه بابا شنو هذا، شنو اللي صاير هذا ارهابيين، هذا جاي منين؟ جاي من الجزائر، جاي من ليبيا، منين جاي؟ توانسة واسم توانسة وماتهم الغادي وماتهم تبكي عليهم اماتهم، زاد جايبينهم ماجورين من برا. وينهم الوزراء ذوما؟ ما يخرجش واحد فيهم ياخذ طيارة ويجي ويخرج يجي قدام العباد الكل ويقول راهو الدكتاتورية في البلاد هذيك ومجرمين يحكموا في البلاد، مجرمين يحكموا في البلاد. الصحافة وينكم؟ نسال جماعة تونس 7 والراديونات وكالريق هذاك وينكم؟ جميل ريان منطق قال ما تطخوهمش، خرج على ان اسئلة عادية لانه انه يتقدم في مطلب ما تطخوهمش، ما تطريوش عليهم. رينا في اسرائيل نهار كنا نتفرجوا شنو صاير في فلسطين، تطير اغلبية اللي تطير بالواحد بال cartouche plastique، cartouche مغلفه بالبلاستيك والعباد الكل تعرفها ويستعملوا هما يوصلوا. ما هذوك نعرفوا هذاك احتلال. انتم تستعملوا في الكرتوش الحي على العباد علاش؟ لهنا ريناها الكرتوشه، لهنا ريناها الكرتوشه، رينا الروس خارج المخاخ منها. شكون هذاك؟ سمعنا réponse نتاع 300,000 مواطن شغل في عامين، في 730 يوم، 411 مواطن شغل في النهار. نعرفكم ماكمش capables ب 411 مواطن شغل في النهار، اما باش capables c'est vrai انكم تنجموا تعملوا 400 معتقل في النهار، ça c'est vrai نعرفوكم هكا فيه. تحطوا الحبوسات وتعبيوا الحبوسات، ça c'est vrai قويين. اما 411 مواطن شغل impossible. شنو علاش توصلوا فسرونا علاش، فسرونا كيفاش توصلوا تير انت يا بوليسي ولا يلي بعثوك تيري على عبد حرق، مش حرق، ريناه التصوير شكون حرقها، يحرقها ويحرقها 1000 مرة، خاطر حرق قلوب العباد سنين، 23 سنة يحرق في قلوب العباد، وممكن حتى قبل للي يعرف التاريخ القديم. يحرقوا التصاور هذيك يحرقوها وشوية، يعني عندنا des contacts في تونس ونسالوا العباد تحكين ويكتبوا فيسبوك ويقولوا راهو ما ريناش عباد تمشي تحرق. باهي on suppose حرق كل يوم في les banlieues، تتحرق في فرنسا قداش مرة في les banlieues، يتيروا الكرتوشه flash-ball، تسمع les gaz، تسمع اي حاجة، اما الكرتوش توصل تيري كرتوش. قلت حاجة في rencontre dernièrement ونعاودها. على قيمة الإنسان عند العباد هذوما. ريناها من détail، من زيارة في السبيطار محمد البوعزيزي يرحمه، روبورتاج كامل اللي يعديو فينا في الماكينات، تعدوا كل اللي يحاول يتذكر كيفاش تعدى الروبورتاج، يوري فينا في التجهيزات والمكاسب، التجهيزات مش كل عبد اللي مشوشت، اللي تحرقت العباد قلوبها جرته، وملا يوري فينا في التجهيزات والماكينات ال branchées كل شيء. هاي قيمتك اللي يصور، قيمة البشر عندك اللي يصور، وعند اللي يعمل في المونتاج، وعند اللي يقول لهم اعمل هكا واعمل هكا، واللي نعرفوا اسمه عبد الوهاب بن عبد الله، نعرفوه اسمك عبد الوهاب عبد الله، on sait très bien. وريناه فما نائب خرج كلام وقريناه العباد الكل، ونعرفوا انك انت واقف tout ce qui est la propagande هذيك انت واقف وراها عبد الوهاب عبد الله، ونعرفوا تاريخك اخر. اليوم باش نجاوبوك كتوانسه، وسمعتها من 1000 تونسي لهنا، سمعناها بكلهم يقولوها، اللي ما يقولهكش à visage découvert انا نقول لك à visage découvert، خاطر اغزروا في عينينا. نحن اللي اليوم باش نقروا، نحن اليوم باش نقروا، ماكمش انتوما اللي يقول على حوار ويفتح حوار وسقف وفتح افاق، ريناكم اي تفتحوا الروس، رينا الراجل مخه محلول، مخه محلول. Ça c'est vrai، نعرفوكم فتح الروس في اثنين، ça c'est vrai قويين فيه، اما فتح افاق impossible. مصمصنا يدينا منكم، ça y est مضمضنا، ما عادش فما برشا عباد depuis toujours يعرفوكم، اما التوانسة توا الكل 10 ملايين ça y est c'est fini. اليوم التوانسة هما اللي قرروا، les jeunes والتوانسه الكل هما اللي قرروا، اللي خرجوا في الكياس واللي ماتوا الغادي بالكرتوش نتاعكم انتوما، هما اليوم مش يقرروا، c'est fini. اي décision اخرى، امريكا تعطي l'avis نتاعها، تعطيه فرنسا تعطي l'avis نتاعها، اما مش هما اللي باش يقرروا. نحن اليوم باش نقرروا وناكدوها لكم، نحن اليوم باش نقرروا، ما عادش ما ركحناش وما عادش باش نركحوا. واضح، كلام واضح وصريح. وكيف ما قلت المرة اللي فاتت، يوم الحسام مش يجي في اقرب وقت. نشيد الوطني التوانسة الكل تقولوا تو، تعاود فيه 1000 مره، تعاود فيه 1000 مره، انه بالروح بالدم نفديك يا تونس، هذيك ça y est ça y est، هذيك تتغلغلت في قلوب العباد الكل، ما عادش لا خوف لا حتى شيء. اليوم نحن اللي باش نقرروا. والسلام عليكم.